المنافسة على اللقب يعني. bien sûr، جينا هنا باش ندوا اللقب هذا، وين رانا معولين ورانا داخلين بكل قوة باش نهزوا ان شاء الله هذه البطوله. الله يخليك. يوسف، يوسف، كلمة فقط، جمهور تونسي بربي. اكيد شفت المنتخب التونسي البارح، شنو رايك؟ اكيد تونس والجزائر منافسين جديين. وين يعطيهم الصحة وفرحونا بهذا الفوز، ان شاء الله نتلاقوا في ال finale ان شاء الله. حكيت مع اصحابك في الترجي قبلوا عليها على البطوله؟ bien sûr، حكيت، راهم معنا في فندق واحد، ان شاء الله ربي يوفقهم وان شاء الله نروحوا ال finale احنا زوج. المكشخين ديما يتبعوك، يحبوا يشوفوك في اوروبا، نجموا نشوفوا يوسف؟ هذا هدف ليك؟ باذن الله، ان شاء الله نسلم عليهم بزاف بزاف، جمهور تاع الترجي اللي توحشهم بزاف، وان شاء الله يدوا Champions League.